السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير. اسكندرية 4/30/7/25 بعد صلاة الظهر الساعة 1:30 ظهرا. وأخبار البحر إيه؟ بحر السؤال شوية عن الصبح يا جماعة. بتصور من المنظرة البحر كان مفيش موج خالص جامي كده. هنا بقى في الإبرامية في موج، يعني كل حتة مختلفة عن التانية يعني. صباح الفل يا شباب، أو مساء الخير أو ظهور الخير، يا رب دايما بخير. السلام عليكم.